وما أنا حسان الذي باع الطيف فيه، ولا أنا من نادى قفانك من ذكرى، ولست أمير الشعر يشكو زمانه إلى جانب الأهرام يسمعه مصر، ولكنني من فرحتي باجتماعنا وفي هذه الذكرى سأرسلها شعرا. أنا والشعر دفق الشعور يجيش من أعماق أعماقي ثريا، والقلب يا للقلب ما زال الوجيب به نديا، والشوق يعصف بين أضلاعي هدارا عتيا، فيثيرني ويثير من أعماقه شعرا شجيا، وسأرسل الألحان في نشر الهدى ما دمت حيا. الشعر ينبوع الشعور ورمضة العقل المنير، الشعر ينبوع العواطف هاجها لف الشعور، ويفيه رفاف المنى ينبيك عما في الضمير، والشعر إلهام وموهبة وإيحاء ونور، والشعر يمنحنا العزيمة في عظيمات الأمور. أنا إن بكيت الشيخ نبهان فحق لك البكاء، أنا إن بكيت الشيخ نبهان فحق له البكاء، أبكي منار العلم والإيمان إذ شع الضياء، أبكي الذي طابت شمائله وطاب به الإخاء، أبكي لقاءات لنا معه وقد عز اللقاء، إنا على العهد الكريم لشيخنا وله الوفاء. أنا ما اتخذت الشعر يوما في الحياة كسلعتي، لكنه زفرات قلب منبئ عن لوعتي، هو في سبيل الله دفاقا وخدمة دعوتي، هو فيض إحساسي ووجداني ومجلى فكرتي، وهو السلاح أخ العقيدة، يا له من قوتي. هذه سبيلي يا أخي، غدا نفوز بها ونفحش، إن كان قائدهم أبو جهل فقائدنا محمد، والله غايتنا وليس لنا سواه قط مقصد. سنعيد مجد حضارة خلاقة، والعود أحمد، ولسوف نمضي لا نحيد عن الهدى، والله يشهد. أنا يا أخي ما عشت أحيا في ظلال عقيدتي، أسعى لها جهدي وأنشر للزمان رسالتي، هي شعلة الحق المؤزر بل منار طريقتي، وشريعة الصلحاء تسمو فوق كل شريعتي، ستردد الأيام ألحاني تخلد فكرتي. وغدا وغدا سيزحف موكب الإسلام لا يتخطر، وغدا ستبني أمتي مجدا فتزهو الأعصر، وسيشرق الفجر الندي على الجمود فيزهر. الله أكبر، إنه الإيمان نورا يزهر، وعد الإله الصادقين بنصره فاستبشروا. نفحة الهدى محمد النبهان، يا نفحة الهدى، ويا عبق الأزهار والروض منور، ويا بسمة الفجر الطرور، وسلوة القلب الكئيب ومن به نتبصر، بجاهك عند الله من بنظرة، فكم سعد الإخوان إذ أنت تنظر، إذا غابت الأشباح فالروح بيننا، فأنت بقلب الأوفياء مصور، لكم صرت شعرا في مديحك رائعا، وراح يثيل الشعر فيك ويخطر، ولولاك ما ألفت غر قصائدي، وما هامت الأحباب في الحب تشعر. رعى الله عهدا ضمنا كان ناظرا، وعهدا تلاقينا به وهو أنظر، شربنا كؤوس الصفو من خمرة التقى، ولذ لنا عهد الوفاء المنور، لقد كان عقدا زاهيا قد نظمته، ولا زال هذا العقد والشيخ جوهر، فهبنا رضاء منك يجمع شملنا ويمنحنا الإخلاص والفضل يؤثر،
إذا ما حللنا روضة زانها التقى، يزول العنا في الحال والهم يدحر. فهذا مقام للإمام معظم، وكم هلل الإخوان فيه وكبروا. يطوفون حول القبر لله خشعا، قلوبهم من حسرة تتفطر، وتبكيه من أعماقها ودموعها تظل على الخدين حزنا تحدر. لقد غاب عنها نجمها وضياؤها، وهذا قضاء لا يرد مقدر. وشيخي تولاه الكريم بلطفه، ولي تولاه الكريم بلطفه، وأعطاه ما لم يعط مولا فأبشروا. وكل محب للرسول مشفع، وكل فؤاد للمحب منور. هو العروة الوثقى، هو النعمة التي نسود بها في العالمين ونفخر. سراج منير للعوالم كلها، وبحر في ضم بالمكارم يزخر. يقولون لي هلا مدحت إمامنا وأنت عن الأحباب دوما تعبر؟ فقلت لهم إن الإمام يحفنا، ومن هو أولى بالمديح وأجدر. وكل محب غاب عنه حبيبه تذكره العهد الجميل فيذكر. فيا كعبة الآمال والبر والهدى، ويا مجمع الأحباب والعيش أزهر. إذا حسنت في الصالحين مدائح، فأنت لعمري بالمدائح أجدر.